وهذا هو الشكل النهائي للديك الرومي. زي ما انتم شايفين ما شاء الله تحمر وتقمر. طبعا الزينة هذه اختيارية مع المكسرات، وهذا هو الشغل العدل. وعلينا وعليكم بألف عافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشان نبدأ نسوي الديك الرومي، أو أول ما تسمع بكلمة الديك الرومي اعرف أنك لازم تسويه بهذا المحلول. شايفين كيف الموية هذه طلعت كل الزفر اللي موجود فيه، اللي هي عبارة عن ملح، كوب ملح مع كوب سكر مع كوب خل وموية تقريبا لترين، وتحط فيها الديك الرومي وتخليه ينقع أقل شيء 6 ساعات إلى ليلة كاملة. فهذا المحلول. وطبعا فرغنا المكان اللي بين الجلد وبين اللحم. بالنسبة للديك الرومي هذا اللي عندي هو صغير، يعني تقريبا 2 كيلو ونص إلى 3 كيلو. غالبا هي تيجي ما شاء الله من 10 كيلو 15 كيلو 20 كيلو، لكن أنا جايبه صغير لأجل إيش؟ يعني الحاجة، وكل على حسب حاجته، لكن في الأول وفي الأخير هي الطريقة واحدة. وبعد ما طلعنا الديك الرومي من المحلول وخليناه يتصفى شويتين من المويه اللي كانت فيه، نبدأ ناخذ مناديل المطبخ هذه ونحاول إن احنا نجفف المويه كاملة بحيث إنه يكون ناشف وما يكون فيه أي قطرات مويه. أول خطوة راح نسويها مع الديك الرومي بعد ما جففناه، عندي برتقال وليمون، راح أحتاج القشر حقهم وراح أعصرهم لأني راح أحتاج برضو العصير اللي تبعه، وراح أبشر تفاح وبصل وكيوي وثوم وزنجبيل. زي ما أنتم شايفين هذه هي الأشياء اللي بشرناها كاملة. وعندنا هنا عصير الليمون مع البرتقال، راح نضيفهم على المكونات هذه كلها اللي بشرناها. وبعدين راح اضيف البهارات، بهارات الدجاج المشكله، الكمون، فلفل اسود، والبابريكا الحاره طبعا هذا شيء اختياري، وعندنا الكزبره المطحونه. كل شيء راح اوزن لكم هو عباره عن ملعقه ونص. القرفه المطحونه لا، نص ملعقه بس. الثوم البودره والبصل البودره ونص ملعقه هيل مطحون. واخر شيء راح اضيفه له الملح، ونخلط هذه المكونات مع بعض. الان راح ناخذ هذه الاشياء نعصرها من المويه اللي فيها مره، بحيث ما يبقى لنا غير بس الاشياء اللي قد بشرناها بدون السوائل هذه، وما نتخلص من شيء لاننا راح نحتاج السوائل وراح نحتاج برضو الاشياء اللي بشرناها. استخلصنا هنا المويه وهنا البشر كامل. طيب الان نرجع للديك الرومي. طيب بعد ما حصلنا على العصارة، ناخذ طبعا هذا خاص بالطعام، مو زي اللي في الصيدليات. شايفين كيف نظام الإبرة هذه؟ ناخذها ونحقن بها الديك الرومي في كل مكان، في الصدر والفخذ. طيب والآن بعد ما حقنا الديك الرومي، ناخذ الباقي الآن اللي قلنا لكم عصرناه واستخلصنا منه السوائل، وراح ندهن به الرومي من الداخل ومن الخارج. وراح نتركها شوية في التتبيلة هذه إلى ما احنا نضبط الرز اللي راح نحشيه داخل الديك الرومي. وبعدين برضو كذا في تتبيلة راح أقول لكم عليها، راح نغلف بها الديك الرومي بعدين ندخله للفرن. الرز أنا أول شيء هنا ذوبت زبدة، عندي قطعت الكبد والقوانص اللي جت معاه وبصل. أول شيء راح أنزله القوانص ثم الكبد، وشويتين يتشوحوا مع الزبدة ثم أضيف البصل. هذه كذا القوانص لأن هي تطول شوية في السوى عن الكبدة. والآن راح أضيف الكبدة ثم راح أضيف البصل. أول ما ذبل معنا البصل، يعني ما نبغاه يتشقر بس يذبل، راح نضيف الآن الرز. طبعا غسلناه ونقعناه، ونقلب الرز إلى ما الرز نفسه يحتر كذا وياخذ من النكهة كامل. ونضيف الآن بعض البهارات، الكمون، الفلفل الأسود، بهارات مشكلة، شوي كركم، كزبرة مطحونة، وقرفة، طبعا الملح حسب الرغبة، وعندنا دبس الرمان بس. ونقلبها الآن شوي. بعد ما نحس إن كل حبة رز أخذت من البهارات زي ما أنتم شايفين، نضيف الموية الحارة. طبعا الموية الحارة ما نضيفها لدرجة إنه الرز إنه يستوي سوا كامل،
نضيفه بس بدرجة انه يستوي يعني 50%. وبعدين راح ناخذ من الرز هذا نحشيه في الديك الرومي، والباقي بعدين نخليه يستوي على مهل. طيب ثم آخر شيء نجي للتقفيل، ناخذ الساق ونحطها في المنطقة هذه اللي احنا فكيناها من أول الجلد هذه، ونسويها بعلامة الإكس. اللي ما يقدر يقفلها بقصدير أو بالخيط راد الأجنحة عكس بهذه الطريقة، واللي ما يقدر يسويها يحط أعواد أسنان. تجي الآن الخلطة الأخيرة اللي راح نحطها فوق الديك الرومي. هنا باقي الرز نزيده مويه ونخليه يستوي على مهل. هذه الخلطة عبارة عن ايش؟ نفس البهارات اللي انا حطيتها في بداية المقطع بالنسبة للاشياء اللي بشرتها وحطيت عليها البهارات، هي نفسها. اضفت معجون طماطم وكاتشب ودبس الرمان، زيادة عليها اضفنا ورق زعتر مجفف واكليل الجبل برضو مجفف، واللي يكون عنده منها الاخضر يكون افضل. وباقي الماء الاشياء اللي استخلصناها من العصاره اللي بقت من المره الاولى راح نضيف من نفس هذه المويه والعصاره عليها ونقلبها. شايفين كيف؟ هذا الثقل المطلوب، القوام المطلوب لهذا الصوص. ثم ايضا راح ناخذ شوي من الزبده وبرضه نحاول نمسج بها الديك الروم. اخر شيء الان راح اضيف ورق الزبده. طبعا انا هنا اضفته على الصينيه، وفي خضار هنا اضفته، هذا اختياري، تبغى تضيفه ما تبغى تضيفه، فهذا شيء اختياري. فراح اضيف عليه برضو ورق الزبده لاجل انه ما ينحرق معاي، وبضيف تقريبا نص كاسه مويه، وبعدين راح برضو اغطيه بالقصدير. راح ندخله للفرن. في البدايه لابد ان الفرن يكون على اعلى درجه حراره عندك لمده ساعه. بعد الساعه راح نقلل درجة الحرارة، يعني كانت 250 راح نخليها 200، ونخليها كذلك أيضا ساعة. إذا بتضيف ساعة ثالثة وما يكون استوى فبيكون 160 أو 180 إلى ما يستوي. طبعا إذا تبغى تحسب لكل كيلو نص ساعة. وبعد ما طلع من الفرن وحطيناه على التبسي وحطينا باقي الرز اللي كملنا سواه، آخر شيء هذا اختياري، والتزيين هذا كله اختياري، يعني بإمكانكم الاستغناء عنه. عندنا هنا مكسرات وزبيب،